Coucou، la recette تاع اليوم راح تكون وصفه من وصفات زمان واللي هي الرفيس التونسي. رغم بساطة المكونات تاعها لكن القيمة الغذائية تاعها كبيرة والبنه ما نحكي لكمش، بزاف بزاف بنينه. يلا نحضروا la recette تاعنا تاع اليوم. خديت une poêle، درت فيها 250 غرام تاع السميد يكون moyen وحمصته حتى يولي bien doré. من جهة واحدة اخرى خديت un récipient، درت فيه 250 غرام تاع التمر بعد ما نقيته وفورته حتى ولا لي طري. نجيب هذاك السميد اللي حمصته وهو سخون، نفرغو directement فوق هذاك التمر ونبدا نعجن. من بعد نزيد 100 غرام تاع الزبدة تكون حيوانية، نعجن حتى نتحصل على une pâte تكون طرية ومتماسكه نوعا ما. نشكل des boules باش نعزز من القيمة الغذائية. حشيتهم انا بشوية تاع الجوز وشوية تاع اللوز، وهكذا تكون la recette تاعنا واجدة. ما تنساوش تسيوها وتبعتوا لي تطبيقاتكم. سلام.